أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم الحمد لله وجعلنا لهم أزواجا وذرية. صلى الله عليه وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. بإذن الله. ما شاء الله. اللهم زدك. لكل أجل كتاب. نعم حقا. الله الله سبحانك يا رب. يمحو الله ما يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. الله عليه. الله الله سبحانك يا رب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك
شرح الله صدرك، اللهم زيدك وعليك. فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. سلمنا يا رب. الله الله، يا سلام. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. الله الله. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. نعم نعم. الله الله الله. يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صدق الله